ازيكم يا حلوين، عاملين ايه؟ النهارده بقى معانا كرات الجوز الهند. كلكم عارفينها بتبقى غاليه قوي في المحلات وكلنا بنحبها. والناس اللي معرفاش ريت يجربوها وهيدوقوها، طعمها حلو قوي، حلويات ما بتاخدش معاكي 10 دقايق على النار. يلا، عايزين تعرفوا المكونات ايه؟ انزلوا معايا، اشتركوا في القناه وفعلوا زر الجرس واعملوا اختاروا كلمه الكل عشان يوصلكوا كل جديد. والحياه اسهل مع رندا وبس. تعالوا اقول لكم المكونات ايه. بس قبل ما نقول المكونات تعالوا بصوا كده لما ادوقها معاكم بس دلوقتي. تحفة تحفة بجد. يلا اعملوها وجربوها وتعالوا معايا اقول لكم المواصفات ايه. بقى يا حلوين معايا، دي كوباية لبن ساقعة تمام كده. دي كوباية الا ربع سكر. دي ربع كوباية لبن وعليها معلقة نشا مدوباها. كوبايتين جوز هند ناعمة. تمام كده. طيب هروح على طاسة على النار اهي، حاطة فيها معلقة سمنة. تمام. واقوم حاطة عليها جوز الهند اللي هو الكوبايتين، وتاني اقلب فيهم. عارفين طريقه البشاميل كده بنقعد ندوب السمنه بالدقيق كده؟ احنا بقى هنعمل كده، تاني ندوب فيهم كده لحد ما ايه، السمنه دي تشرب الجوز الهند كلها. تمام كده. بصوا كده حلوين معايا. طريقه حلوه قوي وسهله قوي وطعمها حلو جدا، وبتتباع بره ب 200,000 جنيه حاجات كده يعني. تخافي اصلا تسالي عليها. طب وليه؟ ما انا بعملها في البيت، هتكلفني ايه يعني؟ ربع كيلو جوز هند ولا حاجه. جربوها واعملوا كل حاجه في البيت. زي ما عودتكم على طول بعمل لكم وصفات سهله وبسيطه. متنسونيش بقى في اللايكات. تمام كده. تاني حاجه بعملها بقوم حاطه كوبايه اللبن. تمام. وادي كوبايه اللبن، نقعد نعمل بقى ايه، ندوب فيها كده لحد ما تبقى عامله زي العجين. تقوم تقعد تشرب اللبن كله كله كله. ما تخليش لبن في الطاسه كده. اهي بصوا عامله ازاي اهي. شربت اللبن كله. خلينا ندوب فيها كده. الفيديو صغير قوي عشان كده مش هفصل معاكم الفيديو، لان لازم تشوفوا ايه خطوه بخطوه عشان ما تبص منكم وتدعوا عليا. تمام. اهو انا كده شربت. بصوا مفيش لبن خالص اهو. شايفين مفيش لبن خالص، شربتها كلها كلها اهي. هعمل ايه بعد كده؟ هحط السكر، كوبايه الا ربع سكر. تمام، لان هي دي التحليه الوحيده اللي في الحلويات بتاعتنا النهارده. مفيش اي حاجه تانية هنحطها فيها. تمام. سكر. عايزين تحطوا عسل نحل حطوا، يعني اللي مش بيحب السكريات وبيفضل العسل النحل حطوا عسل نحل. حطي 3 معالق عسل نحل كبار على حسب رغبتك انت في السكر. برضه حطي 4، لكن هي مقدارها لو بالسكر العادي كوبايه لبن. بصوا حبايبي كده بقت عامله زي العجينه ازاي. انا عايزاكم بعد ما تشوفوا الفيديو ده تقوموا تجربوها بسرعه وتقولوا لي رايكم في الكومنتات. تمام اهو كله كده داب السكر مع اللبن مع جوز الهند. الربع كوبايه لبن دي مع معلقه النشا هنحطها كده اهي. تمام. وهنبدا برضو ندوب. دي بقى بتعمل ايه؟ بتساعد على التماسك عشان تبقى ماسكه في بعض ويبقى عامله زي الكوره كده، ما تخليهاش تفرول منك وتبوظ. تمام. واحنا بقى الحاجه كده على النار بنجيب طبق ونحط فيه جوز هند شويه صغيره كده، عشان بعد كده نغرز الكور فيها. في ناس بقى بتعملها بطريقه حلوه قوي، هجربها برضو معاكم مره. بيسيحوا شوكولاته خام وبيحطوها فيها. دي انا نفسي اجربها. دي طبعا بتبقى حلوه قوي للعيال الصغننه كمان. بيبقى بدل الجوز الهند اللي بتطلعيها فيها، لا بتبقى شوكولاته بيسيحوها على حمام بخار. تمام. وبيحطوها فيها. بصوا كده حبايبي بقت عامله ازاي. بصوا طريه خالص ازاي. طبعا بتتساب حبه حلوين على النار، مش كده واقوم شايلاها، لا بسيبها مثلا حوالي 5 دقايق كده على نار هاديه خالص. هسيبها 5 دقايق وارجع لكم اوريكم احطها ازاي في جوز الهند. بصوا معايا كده الحلوين، بعد ما بردت خالص سبتها بردت وفرشتها كده عشان تبرد بسرعه. تمام. بصوا هعمل بقى كور اهي.
بتتعمل معايا بسهولة يعني اهي. طبعا هي بعد ما بتتعمل كور بتتحط في التلاجة قيمة ساعة كده، وبعدين يعني تتاكل. بصوا ده الطبق اللي فيه جوز الهند، اقوم حاطاه كده اهو. بصي شايفين اهي. هعمل معاكم واحدة تانية طعمها جميل قوي قوي. وللبنوتات العرايس بقى لو عملوها في الشيالة كده للضيوف جميلة جدا، حاجة مشرفة يعني انك انت تقدميها لحد يعني. وان شاء الله هجرب لكم الشوكولاتة دي لان انا نفسي اعملها، بس بصراحة ايه ما مش يعني عايزة اخد التجربة معاكم ان شاء الله. بصوا بتعمل كتير يعني، بتعمل عدد العلبة اللي هي ب100,000 جنيه دي عارفينها. بصوا انا هبدأ اخلص معاكم الكمية كلها وهرجع اوريكم شكلها في الاخر ايه، خليكم معايا. بصوا بقى يا حلوين بعد ما خلصتها، شايفين عاملين كمية قد ايه حلوة قوي وطعمها جميل يعني. احنا اصلا كلنا منها قبل ما نخلص كمان. جربوها واعملوها في البيت. ولو عجبكم الفيديو انزلوا بسرعة اعملوا اشتراك في القناة، هتلاقوا كلمة اشتراك تحت الفيديو على طول، دوسوا عليه واختاروا كلمة الكل عشان يوصلوا كل جديد. والحياة اسهل مع رندا وبس. وباي باي.